السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من بعض قراءات المتأملة والمتأنية استوقفني موقف بين أمير المؤمنين هارون الرشيد وبين قاضي تم الوشاية به لكي يتم عزله. إن قوما أرادوا أن يتخلصوا من قاض منصف اسمه عافية، فدخلوا مجلس أمير المؤمنين هارون الرشيد يتظلمون منه ومن أحكامه الجارية والجارية، ووصفوه بشدة التسامح في قضائه بين المتخاصمين. فأمر هارون الرشيد باستدعاء القاضي، فلما حضر سألوا عن سيرته في القضاء وكيف يحكم بين الناس، وبينما وهو يجيب على الأسئلة إذ عطس هارون الرشيد، فجميع من كان بموجود بمجلسه يقول له رحمة الله عليك، غفر الله ذنبك، الجميع إلا القاضي. فسألوا هارون الرشيد فقال له ليه انت ما قلتليش الحمد، يعني ما قلتليش شمتني ليه، او زيك زي اللي موجودين في المجلس. فتخيلوا القاضي يرد عليه يقول له ايه؟ لأنك لم تحمد الله وقد عطس رجلان، ده القاضي هو اللي بيقول له، وقد عطس رجلان عند النبي صلى الله عليه وسلم. ايه اللي حصل من الرسول عليه الصلاة والسلام؟ فشمت صلى الله عليه وسلم أحدهما ولم يشمت الآخر، فقال له إن هذا حمد الله ولم تحمد الله. رواه المسلم. ليه؟ لما الراجل بيسأل الرسول عليه الصلاة والسلام، ده حديث عن الرسول عليه الصلاة والسلام. فهارون الرشيد قال له ايه؟ قال له ارجع إلى عملك وقضائك ودم على ما كنت عليه، فمن لم يسمح ويسامح في عطسة لن يسامح في غيرها. وانصرف القاضي، ثم عنف هارون الرشيد من جاءوا يقعون بالرجل. دي استوقفتني كتير جدا. من منا ينظر في أفعاله أو أقواله؟ من منا يفعل ويقول إرضاء لله ولوجه الله؟ أعتقد والله أعلى وأعلم إن الجميع إلا ما رحم ربي هو من يفعل هذا، ومن يفعل هذا بقوله وفعله أو إرضاء لأحد ليس ابتغاء محبة الله ولا لله ولا لرسوله، ولكن استوقفتني بسبب بعض الأفعال أو المواقف بالنسبة لي كويس، لأن أنا كنت بجامل فيها، كنت بحتسبها مجاملة، ولكنها في الحق ليس في الحق لومة لائم، والحق أحق أن يتبع، ولا مجال هنا لإرضاء أحد سوى لرب العزة سبحانه وتعالى. وأنا أشكركم على حسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من بعض قراءات المتأملة والمتأنية استوقفني موقف بين أمير المؤمنين هارون الرشيد وبين قاضي تم الوشاية به لكي يتم عزله. إن قوما أرادوا أن يتخلصوا من قاض منصف اسمه عافية،